Salut tout le monde, واش راكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. إن شاء الله la vidéo d'aujourd'hui تلقاكم كامل بصحتكم. Toujours, avec les routines et les recettes aussi. Donc, صباح voilà راني وجدت القهوة تاعي. اليوم حبيت نشرب vraiment un café noir. Donc كل نهار ونهارو. اليوم j'ai décidé de prendre un café noir. وهنا رحت لاشومبر تاع الدراري. دونك هاوليك هذاك لو باني اللي وريته لكم لا dernière fois شريته عند تيكي ماكس. دونك شوفوا هنا هامليك وين نحط لهم لي جوي. قلت لكم بلي ما عندهمش ليسباس باش يجوزوا للطاقم. دونك شوفوا درت لهم كامل فيهم هادوك لي جوي الكبار. هنا سكمت لهم كامل ليلي ونقيت لهم كامل لاشومبر تاعهم. واش نقول لكم دارها بيا الهوفر. أحبس لي دونك كمّلتها كيما كنتم تشوفوا بالبالا. واش نحكي لكم à genoux ويلاه دونك نقيت لهم كامل هاد الكاربت et tout وpar la suite دونك سقمت لهم ليلي et tout ونقيت لهم الحالة. وهذه هي لا ماتيني تاعي تاع الصباح. دونك شوفوا هاوليك هنا دوكا عندهم لاكسي باش هكذا نقدروا نفتحوا الطاقة ولميت لهم كامل هادوك التويز الكبار لي كاميون لي تروك لي روبو et tout. دونك درتهم لهم كامل في الباني فريمون والله غير ساعدني. واش نقول لكم الدنيا يعني بانت كيما نقولوا حنايا. دونك فوالا والفطور تاعنا دونك درت كوكا فيرمي اللي يعني بارطاجيتها ديجا معاكم. هذه هي سلاكة الحاصلين. فريمون كي نحصل والّا غير نروح تمتم بات فويتي وطيبك وشتو ما تاخدش بزاف الوقت. وهنايا ندورو للقهوة. دونك اليوم جي ديسيدي ندير دي بينيي لي في واش نقول لكم. دونك هنا شوفوا عندي مغرف تاع السكر، نزيدو معاها مغرف تاع لا ليفور دو بيير. واش نقول لكم هاد لي بينيي ولا لي دونتس ولا يجوا بزاف البنان. عندي الحليب هنا 250 تاع الحليب البنات 250 تاع الحليب مغرف سكر ومغرف لا ليفر. دونك نخلطوهم هكا بلوتو وي ليفر دو بيار. نخلطوهم هكذا كامل كيف كيف ونغلطوهم بلو فيلم اليمونتير ونحطوهم يعني واحد 5 مينوت ماكسيموم يطلعوا لنا غير شويه. الحليب يكون دافي ما تنساوش اللي فيه الحليب دافي. دونك شوفوا غير يطلع لنا هكا يعني يتفاعل غير شويه هذيك لا ليفير دو بيار تاعي. دونك شوفوا نخلطوها هكذا شويه ونكونوا ذوبنا شويه الزبده وخليناها دونك في هذاك الوقت اللي تكون تفاعل فيه الخميره تاعنا. دونك حنا نسخنوا شويه الزبده نذوبوها بلوتو ونخلوها تبرد لنا. دونك هنا الوغ نسحقوا 4 كويير تاع الزبده كويير غروند كويير. دونك فوالا دونك ونخلطو كامل هذيك لا بريباراسيون مع هذيك الزبدة دايبة اللي درناها لهم. ومن بعد هنايا نزيدو لا فاني. دونك عندي مغرف كبيرة تاع لا فاني ونزيدو معاهم حبة تاع البيض. دونك فوالا نخلطو ونزيدو ان اوف انتيي ونخلطو هكا ونخلطو مليح هكذا باش يتجانسوا لنا كامل المقادير. دونك عندي هاد لو فيغ اللي يرفد لي 250 دونك هو اللي كيلد به الحليب. نديرو لو بروميير فيغ تاع لا فارين. هنا عندي لو دوزيام فيغ سادير الكاس الأول. هنا عندي الكاس الثاني ونزيدو الكاس الثالث. دونك الوغ الكاس اللي كيلتو به الحليب هو اللي تكيلو به لا فارين ديالكم. دونك هكا باش يجيكم كامل المقادير تجيكم مضبوطه. دونك فوالا هنايا سي لو تروازيام فيغ ونخلطو هكذا كامل باش هكذا نلمو كامل هذيك لاباط تاعنا. يعني فريمون هاد لاباط تجي شويه تتلاصق بصح ما تخافوهاش. دونك هنا باغ لا سويت نزيدو شويه تاع الملح ونزيدو اوسي مغرف صغيرة تاع لا ليفور شيميك اي دو بريفيرونس البنات ديروهم كي تزيدو لا فارين. دونك انا نسيتهم نقولوا حتى كي بديت نطم باش تفكرت باللي ما درتش الملح ولا ليفور شيميك. دونك دو بريفيرونس نديروهم كي نزيدو لا فارين. دونك نخلطوهم دو بريفيرونس مع الاول فوالا. دونك انا بديت نطم هكا في لاباط تاعي. دونك تجي شويه تتلاصق هي نروحو معاها غير بلا قلبك هكذا افيك اون سباتول اي تو. وهنايا نحكمو ان فيلم اليمونتير. دونك نغطو هذاك كامل لاباط تاعي ونخلوها تطلع. لازم تريح لنا هكذاك واحد اون دوميور ولا حطوها في بلاصه تكون شويه سخونه باش تطلع لي يعني تفاعل لي هذيك لاباط ديالي. دونك فوالا نغطيها ونخليها تخمر لي.
دونك أنا خليتها خمرت لي هكداك واحد 3/4 دور، دونك بعد ما خمرت لي لاباط تاعي دونك شوفوا كيفاش طلعت يعني جات هايلة خمرت تري بيان، دونك هنا نكسر لها الخمرة ديالها، دونك نحبط لها نحبطوا لاباط تاعنا هكذا كيما راكم تشوفوا، ونعاودوا نلموها فوالا هكذا غير بالعقل معاها، نعاودوا نلموها ونعاودوا نديروا لها لو فيلم أليمونتير ونغطوها ونزيدوا نعاودوا نخلوها تخمر لنا بور لا دوزيام فوا. دونك ما تاخدش بزاف الوقت باسكو راهي ديجا خمرت، دونك يسوفي برك تعاود تطلع برك فوالا. دونك شوفوا سي لا دوزيام فوا شوفوا كيفاش طلعت لي. دونك هنا نبداو نفاسونيو في لي بينيي ولا لي دونيتس تاعنا. دونك نحكموا لو بلان دو ترافاي تاعنا نديرو فيه لا فارين، دونك نكتروا شويه لا فارين لي في باسكو تكون لاباط تاعنا تلصق. دونك نديرو شويه لا فارين بزياده ونحطوا لاباط تاعنا فوالا. ألوغ ونبداو هاكا نابلاطيو فيها اي دو بريفيرونس لي في اشاك فوا هكذا سادير نحلوها نزيدو نقلبوها ونزيدو نديرو شويه لا فارين ونزيدو نحلوها ونقلبوها دو فاسون وين لاباط تاعنا نكونو سور بلي ما راهيش راح تلصق لنا هكذا باش لي بيني تاعنا باغ لا سور باغ لا سويت ما يتخسر لهمش الشكل تاعهم. دونك فوالا شوفوا راني نحل فيها. دونك هنا استعملت لو غولو تاعي، دونك نحلها ونزيد ندير شويه لا فارين نعاود نقلب لاباط تاعي باش بار لا سويت يعني كي نرفدو لي بينيي تاعنا هكذا يجو الشكل تاعهم شباب ما يجوش يلصقوا لنا في لو بلان دو ترافاي ديالنا. دونك فوالا نحلوها مليح ونحلوها كامل لا ميم ديمونسيون. دونك شوفوا لي في نعاود ندير شويه لا فارين من التحت هكذا ونعاود نكمل يعني نفتح لاباط تاعنا ونحلوها شويه رقيقه. دونك هنا نحكموا لومبورت بياس تاعنا وشوفوا ندير الدوائر تاعي ونديروهم دو فاسون وين ما نحركوهمش هكا بزاف باش ما يتخسرش الشكل تاعهم يجوا يعني دائري يجي الشكل تاعهم دائري. دونك ولاباط تاعي ما نديروش يعني السمك تاعها ما يجيش بزاف خشين ما تكونش خشينه هكا باش البنيه تاعنا ما يجوش خشان بزاف على الانتيريور. دونك فوالا لي في سادير نحل بلوتو نقطع كامل لاباط تاعنا بهاد لامبورت بياس. دونك أنا خيّرت هذا لو مويان اللي تحبهمش يجوا شوية كبار على هكذا، يعني تخيّر لامبورت بياس كبير. دونك فوالا هنايا نحو لاباط الزايدة ونعاودو نطموها ما نلوحوهاش هادي أوسي، نعاودو نطموها ونديروها في لو فيلم أليمونتير ديالنا ونخلوها لو طون اللي سادير نحطو لي بينيي تاعنا في سنيوة تكون هاد لاباط عاودت حكمت روحها باش نزيدو نعاودو نفاصونيوهم. دونك فوالا نديروها في لو فيلم أليمونتير ونحطوها دو كوتي فوالا كيما راكم تشوفوا. ومن بعد هنايا نحكموا لي بينيي تاعنا كاسكون في عندنا نحكموا لو بابي كويسون فوالا هاوليك نقطعوه اون كاري ولا مستطيلات ولا ليسونسيال يكون شويه كبير على لي بينيي تاعنا. دونك هادو هما ونحطوهم في السنيوات. فريمون هاد لا ميثود بزاف بزاف هايله لي في. دونك هكا اوني سور بلي لي بينيي تاعنا ماهمش رايحين يلصقونا كسوا في لو بلاطو ديالنا سينو في القليان يجونا فريمون بزاف بزاف ساهلين وهكذا يعني رانا رايحين يكون عندنا واحد الشكل تاعهم شباب. دونك شوفوا لي في فوالا نحطوهم في لو بابي كويسون ونحطوهم في لو بلاطو تاعنا. دونك شوفوا انا هاد لا كونتيتي تاع 250 درت لي دو بلاطو اي دمي كيما راكم تشوفوا نحطوهم هكذا ونغطوهم ونخلوهم يعني يزيدوا يخمروا لنا مليح. انا زدت خليتهم واحد اون دومي اور ماكسيموم. دونك انا كان لا كويزين تاعي كانت شويه سخونه دونك تمتم هنا اللي فين نحكموا الزيت. شوفوا نخلوها تسخن مليح ونرفدوا لي بينيي تاعنا هما بهذاك لو بابي كويسون نحطوهم في الزيت. دونك شوفوا والزيت نديروها نص يعني تاع المقله تاعكم ولا اون صوتوز ولا نحب نقلي هكا في لا صوتوز باش هكا يعني تجيني ساهل ولي بني تاعي يطيبوا لي فاسيلمون. دونك شوفوا نحطوهم بهما بلو بابي ونديروا لهم هكا الزيت من الفوق باش ومن بعد نحو هذاك لو بابي كويسون تاعنا. دونك شوفوا يتنحى فاسيلمون ديجا غير هما يبداو يطيبوا يتنحى. دونك ما يعيوناش كامل هاد لي بيني بهاد لا ميثود هادي. دونك شوفوا لي بيني تاعي كيفاش يتقلاو كيفاش يجوا يعني يتنفخوا يجوا بزاف بزاف شابين. دونك فوالا هذه هي لا ميثود. دونك شوفوا فوالا هاملك لي بيني ولا لي دونتس تاوعي. دونك شوفوا كيفاش جا الشكل تاعهم دوري وجاو بزاف شابين وديروهم هكا في كسكاس ولا في une grille ولا l'essentiel باش هكا ما يشربولناش الزيت. دونك هنا شوفوا لي في
دونك هنا عندي السكر اللي فيه، دونك زدت له شوية لافاني باش نسموه برك السكر تاعنا، وهنا نحكموا لي بينيي تاعنا ونغوبيوهم كامل بهذاك لو سكر تاعي. دونك شوفوا لازم يكونوا شوية سخونين هاكا باش يلصق لنا هذاك السكر تاعنا، ما تخلوهمش لي فيه حتى يبردوا، باسكو كي يبردوا يجيكم ديفيسيل باش يلصق هذاك السكر. دونك شوفوا سي تري تري فاسيل، تمتم غير تحطوهم هاكا ديروا فوقهم شوية سكر يلصق السكر تاعنا، ويعطيكم واحد الشكل بزاف بزاف شباب. كيما راكم تشوفوا يعني لا فيديو تهدر وحدها. دونك ولا غير لي فيني هادو تجاو بزاف بزاف شابين كيما يقولوا ولادي لي دونات. دونك فوالا شوفوا سي فاسيل كيفاش راني نغوبي فيهم في هذاك لو سكر ديالي، وطني يعني شكل بزاف شباب. ان شاء الله تسيوهم لي في ويعجبوكم هاد لي بيني. دونك هنايا درت باش نعمر لي بيني تاعي، دونك انا درت 3 غو. دونك درت لا كونفيتور تاع لابريكو اللي يعني لي بيني ما نستغناوش على لا كونفيتور دابريكو. دونك فوالا عندي اوسي لا كونفيتور دو فراز، ودرت للدراري شوكولا بيان سور، راكم تعرفوا الدراري يحبوا بزاف الشوكولا. دونك فوالا هنا اللي نعمر فيهم درتهم في هاد لي بيتيت بوتاي. C'était pratique quoi. وليت حاب ديرهم dans une poche à douille bien sûr، ديرهم y a pas de problème، كل واحد كيفاش يعني تساعدوا الحالة. دونك انا كوم جافي هاد دي بتيت بوتاي صدر هكا فاسيلمون باش ندخل ديريكتومون هكذا لداخل البانيه تاعنا ونعمر. دونك فوالا هادي درت لها لا كونفيتور دو فريز، وهذه بيان سور معشوقة الدراري الصغار. الشوكولا لي دونيتس او شوكولا فريمون سي تري تري بون. دونك هذه نديروا لها شوكولا لداخل، فوالا يعني كل واحد نعطولو حقه. مي انا ما نكذبش عليكم، انا صديق لا بريفيري تاعي سي بلا كونفيتور ودابريكو. دونك فوالا هنايا راني ندير في الشوكولا، وهنايا دونك درت دونتس للدراري تاعي يحبوا هكا لا ديكوراسيون من الفوق، يحبوا درت لهم بالشوكولا هكا كامل من الفوق والداخل اوسي بيان سور، ودرت لهم هادوك العقيقشات يعني باش نعطوهم الشكل تاعهم يجي بزاف شباب كوم هما يزون لابيتود ياكلوا هادو هنايا. دونك شوفوا هكذا درت لهم يعني الشكل يعني غير باش كنت تعرفوا الدراري لازم نديروا لهم حاجه اللي باش ياكلوا لنا دي تروك. دونك هذه درت لها لا كونفيتور دو فريز ودرت لها من الفوق العقيقشات هادوك، وهذيك درتها او شوكولا افيك دي بيبيت اوسي دو شوكولا. وفوالا كل وحده عطيت لها يعني الشكل تاعها. وهادو هما لي بيني ولا لي دونتس في شكلهم النهائي في الطاولة. طيبت لهم واحد لاتاي، واش نقول لكم، شاهدكم في الجنة البنات، ان شاء الله تسيوهم وتعطوني رايكم فيهم. فريمون هادو ما تندموش عليهم، اون بليس ميم هاد لا روسيت الي ريوسيت ا 100%. ما نقول لكمش يعني سي تري فاسيل. راكو شفتوا لي زيتاب يعني ما شدش بزاف اليد، اي اون بليس لو ريزولتا الي مانيفيك. دونك هذه هي الطاوله تاعنا، ان شاء الله تكون عجبتكم. وهادو هما لي بينيي ولا لي دوناتس، ان شاء الله يكونوا عجبوكم اوسي. وما تنساونيش توجور avec un j'aime et aussi un commentaire. عطوني توجور رايكم يعني رايكم توجور نحتفظ توجور بيه، وفرحوني لي كومونتير تاعكم فريمون سا في بليزير. ونقول يعني المشتركات اللي جاو جدد مرحبا بكم لي في، شرفتوني يعني فريمون هذا شرف كبير ليا اللي دخلتوا عندي وراكم معنا. دونك ان شاء الله يعجبكم يعني المحتوى تاع القناه تاعي، ونقول لكم يعني ça fait plaisir de vous avoir parmi nous. دونك هنا لي في فوالا شوفوا نحل لكم هكذا وحده باش تشوفوها لداخل. فريمون جا بزاف بنين شوفوا، ويجي خفيف وما يجيش لداخل يعني معجن ولا دو تو كونترير. شوفوا يجي فارغ، شوفوا لي في وجا هايل. دونك نقول لكم ا تري بيان.